الحمد لله الذي خلقنا من تراب وإليه المرجع والمآب. أحمده سبحانه واهب الحياة وسالبها وباعث الأرواح وقابضها، سبحانه وبحمده توالى علينا إحسانه، ترادف علينا فضله، ينجي من الكروب ويغفر من الذنوب ويقبل توبة من يتوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الخلق خلقه والأمر أمره. وأشهد أن سيدنا وسندنا وأسوتنا وقدوتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة، يقول بعض أهل العلم إن من أعظم المواقف الواعظة إفاقة المحتضر عند موته، فقد قالوا إنه يتنبه انتباها لا يوصف، ويقلق قلقا لا يحد، ويتلهف على ما مضى من زمانه، ويتمنى لو ترك ليرجع ويتدارك ما فاته، ويصدق في توبته لأنه يعاني من الموت ما يعاني، ويكاد يقتل نفسه أسفا وحسرة. يا إخوة، الموتى انتهت فرصهم في الحياة، وقد عاينوا الآخرة، عرفوا ما لهم وما عليهم، أدركوا أنهم كانوا في نعم فهل حفظوها، وفي أوقات فهل أحسنوا العمل فيها. وأي حسرة وأي ندامة هم الآن فيها. كانوا يعيشون بين الوراء فأصبحوا تحت الثرى، كانوا في الوجود ثم صاروا إلى اللحود، صاروا رهائن أعمالهم لا يطلقون، وغرباء سفر لا يعودون. عباد الله، كل الموتى يتمنون لو رجعوا إلى الدنيا، الصالحون وغير الصالحين. أما الصالحون فيتمنون المزيد من العمل الصالح لما يرون من الكرامات ولما يرون من الدرجات وعظيم النعم. إن الصالح حينما يدخل قبره ويرى نعيم القبر وسعته ونوره وانشراحه يتمنى أن يعجل الله قيام الساعة. وقد قال صاحب ياسين فيما ذكر الله عنه: قيل ادخل الجنة، قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. أيها الإخوة، أما المقصرون فيتمنون الرجوع ليستدركوا ويستعتبوا. أما المقصرون فلهم أمنياتهم، وقد قال الله عز وجل فيهم: قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. وقال عز شانه: ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. وقال سبحانه: يا ليتني قدمت لحياتي. وقال عز شانه: لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. أيها المسلمون، ويا حسرة من مات ولم تمت ذنوبه معه، فهو يتمنى العودة إلى الدنيا ليتخلص مما افترته يداه. ليس البكاء على النفس إذا ماتت، ولكن البكاء على التوبة إذا فاتت. عباد الله، وإذا كان ذلك كذلك
فلا تزال أرواحكم في أجسادكم فاستكثروا من الطاعة احذروا زلة القدم وطول الندم واغتنموا الوجود قبل العدم. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وسوريا ويمن وفي كل مكان. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. अकीमुस الصلاة. जो हजरत इस कोने में बैठे हैं उनसे गुजारिश है कि इधर आ जाएं, आने वालों के लिए रास्ता बन जाएगा.